ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم سجاد. اليوم جايب لكم لعبة ماينكرافت. اليوم راح أسوي لي survival creative، أسميه سجاد برشلوني. شباب، هذا ال server مالتي هاي. استنى، يعني بديت بسم الله. يلا شباب، يلا يلا، كسر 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 كسر. خلي علي الإضاءة شوية. يلا هيك هيك، يلا كسر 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 كسر، يلا كسر كسر يا حبيب كسر. الآن كسرنا وراح أجمع بعد خشب، أسوي لي سيف و pickaxe وكبر. يلا شباب، يلا يلا يلا. الحمد لله جمعنا لنا 8، جمعنا بعد أكثر، فد 20 وحدة زين أو 10. ناخذ بعد شوي زيادة. اي اخذنا السي، اخذناها. هسه ناخذ crafting. وين crafting؟ خليه هنا، حلله الخشب اللي عندنا، نحلله نحلله. شباب، نسوي لنا واحد من هذا منا و pickaxe واحد، سيف واحد. راح أذهب للمغامرة شباب، أسوي الكسرة. يلا كسر كسر كسر. أبي أسوي بيت. خلينا نجمع لنا طين شوي شوي، خلينا نجمع طين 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 طين. يلا يلا، بسرعة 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 بسرعة. يلا شباب، يلا شباب، يلا شباب، يلا جمع جمع جمع. شباب، إذا عجبتكم الحلقة، إذا تعجبكم هاي السلسلة، طبعا أسوي عليها أنا وأخوي. أخوي هم منزله ماينكرافت وكنا نسوي. حتى إذا تريدون أعلمكم طريقة شلون أسوي مدفع البشري وأعرف أصبغ الهدوم ماينكرافت الدروع بس الجلد. شباب، اكو نصكم ما يعرفوها وكم منهم يعرفوها. شباب، بس خلينا نجمع شوية طين، شوية بدي استكن كاملات. زين شباب، يلا سجاد، يلا جمع جمع سجاد. إذا عجبتكم، أنا قلت لكم أسوي أنا وأخوي. لا، وين السجاد؟ يلا العب هنا. يلا شباب، يلا سجاد، يلا مع استاكيين. يلا يلا، ولا أشوف الشخصية المختارة. لا، انكسر. أشوف الشخصية المختارة هذه. زومبي، أنا زومبي، ها ها هاي. يلا شباب، هسه شباب جمع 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 جمع. كم واحد صار عندنا؟ 44. زين، خلينا نسوي لنا بعد من شوفوا 100 كافيات. يلا جمع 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 جمع. خلي جمع عمي جمع. يلا خلي اجمع، ابي اجمع كثير، مرة كثير. يلا يا شباب، جمع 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 سجاد، جمع جمع كثير. يلا جمع جمع، كوم كوم، استكين كاملات. يلا استكين استكين. يلا، ما بقى شي على استكين، ما بقى شي على استكين. يلا، شي رهيب ماينكرافت، شي رهيب يا شباب. يلا يلا يا شباب. لو المي لاصت لاصت، أنا ما أعرف أسبح فوقها يعني. لا. يلا يلا يلا. سجاد، يلا. بس خلينا ندور. لا، صقع، بعدين نسوي البيت. خلينا نشوف لنا كيف نشوف لنا. اوه، هذوك ال stone، شو رايكم ناخذه؟ نسوي لنا اشياء من ال stone، مو خلينا نسوي لنا كم شي يعني من ال stone. يلا يلا، stone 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 stone، يلا stone. اجمع لي يعني 12 وحدة زين stone، يعني وانا ما راح استفاد منه، بس اصنع لي الاشياء. wow، هذا stone لا شنو؟ مو stone. شو بالله يتحلل؟ هذا مو عندي crafting. ناخذ الأول. اوه، نسيت ال crafting. اوف، نحسن عندنا نصنع لنا واحد. ناخذ ال crafting، نخليه هنا. خليه سجاد. اباور. اوه wow، اقدر اسوي منه. wow، اقدر اجيب من هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا لا لا، اخذ هذا هذا، اخذ ال pickaxe ال pickaxe، ناخذ ال pickaxe، ناخذ، نجمع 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 stone، بس stone. يلا يا شباب. طبعا هي هاي اللعبة حلوة، بس شنو، مرات تمل منها. يعني شو يقول هو شنو؟ هو ولد بس يقول يمشي وما ادري شنو، ياكل اكل زومبي وما ادري شنو. لا، بعدين تتحول لها من يصير عندك diamond، تقوم حتى تفرح. انا عندي دروع من diamond، انا صرت قوي بيها. الصراحة اروح حتى لبوابة ال Nether، افوز واجمع لي سهام. لا لا، طورها انت اول شي بآلة التطوير، طورها لاخر level، طور اشيائك يعني لحد الناري. مرات يطلع لك مو ناري، بس اهم شي انت شنو تطورهن. ها، فهمتوا؟ بس خلينا نجمع لنا stone شوية، stone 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 stone. no، وقعت، no، ها ها ها، no. يلا شباب، ها شباب، افتهمت. بس ايش كم stone هاي والله؟ اوه، 12، 12 ب13، ما بعرف احسب بعدات كبيرة. عندنا crafting crafting، بس يقدر اسوي سيف؟ لا، ما اقدر اسوي كل شيء. سياف واحد، هذا اثنين، هذا اثنين، pickaxe هذا واحد. هي شوف، هو السيف وطبر ومن هذا، وبعد ال pickaxe. بس ال pickaxe ال pickaxe ال pickaxe ال pickaxe. نجمع شوي من هذا. يلا يا شباب، وين طبر طبر طبر؟ شنو هاي؟ شنو لكم طبر؟ اقصد ال pickaxe. يلا يا سجاد، ما اريد اطول عليكم الفيديو، سويت 8 دقائق. هاي لعيونكم. يلا يا شباب، يلا خلينا نجمع لنا شوية stone، خلينا نجمع stone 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 stone، وتشوف لنا كيف حتى نطب بيه. نجمع لنا iron iron، حتى اسوي شوية من iron، بعدين من نلقى مثلا فضة اخذه، يصير قوي. هسه شو نريد؟ wow، كثير منك. حلو هذا ال server مرة. طلعت يعني عبالك خريف، عبالك خريف يا شباب. هسه خلينا ناخذ الستونات، خلينا ناخذهن، ناخذ crafting هناك، crafting لست عليه. خلنا ناخذه. اول تشبيه. لا، ما يصير. لا، يصير، يمكن يصير. لا لا، لازم اجيب خشب.